اليوم شفت علي يسلم عليك. الله يسلمك. شلون هالايام؟ زين، دا يشتغل هواية. نعم، هذا علي. أنا أريد أجرب الدولمة اللي أنت تحكي عنها. أنا ما دا أجربها براسك، أنا هم راح آكل وياك. امشي نروح نشوف بهجت ونتشاقى وياه شوية. أنت تعرف بهجت ما يحب يتشاقى هواية. لا مو هواية، نتشاقى وياه على صديقه الأمريكي. أنا تعرفت عليهم هو ومرته البارحة بالمطعم. شنو؟ كانوا دي ياكلون بمطعم عربي؟ نعم ويا بهجت، وهو قال لي هم يعجبهم الأكل العربي. لا انت تتشاقى، هم أمريكان، أكلهم كل أمريكي. انت ايش تحكي؟ انا شفتهم بنفسي دا ياكلون اكل عربي. حطيتي بالدولمة شي خاص؟ دائرتنا صغيرة بس مو هالقد. كنت دا احكي ويا المدير عن الشغلة. ايش قد عندنا وقت نستريح؟ من اللي كان وياك بنادي الضباط؟ علي مو ضابط بالجيش ولا يعرف عنا شيء. هم صاروا فرحانين وممنونين منك هواية. شفت سوت بينا هذه برندة بأكلها الطيب؟ إذا عندك وقت باكر تعال نروح نتعشى بنادي الضباط. المهندس تام وملازم حيدر هم خوش أصدقاء. زين أنت ليش ما تسمع مني وتسوي العزيمة بوقت آخر؟ إذا هم ما يناسبهم اليوم خليها الباكر ولا البعد باكر. أنتوا عزمتونا كليتنا بس سمير قال هو ما يقدر اليوم. أنا لما تعرفت على برندة هي كانت ويا مرت علي بالمطعم. الدولمة كانت هواية طيبة بس الكباب كان أطيب. صنف المخابرة وصنف الهندسة هم من الصنوف الزينة بالجيش. الدولمة كانت طيبة. الدولمة عجبتني. الدولمة راح تعجبني. الدولمة ما عجبتني. السماك سوى الكباب طيب. الكباب مو زين. الكباب ما بي سماك. الكباب بي سماك. ملازم سمير هو ضابط هندسة. عندي شغلة صغيرة بس ما عندي وقت أسويها. ماكو وقت للشغلة. الشغلة ما يريد لها وقت. الوقت هواية بس الشغلة صغيرة. علي يقول الكباب ما عجبه بس هو كان دا يتشاقى. علي ما يعجبه الكباب. علي عجبه الكباب. علي ما ياكل كباب. علي حكى وياي بالتليفون البارحة. علي شافني البارحة. علي خابرني البارحة. علي يحكي هواية. هذا خوش وقت نروح للعشاء. الوقت مناسب. ماكو عندي وقت. ما أقدر لأن الوقت مو مناسب. إيش قد تخلين سماق بالكباب؟ السماق مو طيب. أخلي شوية. أخلي كباب بالسماق. ملازم حيدر عزم علي وبهجت وتام النادي الضباط على العشاء، وبالنادي شافوا ملازم سمير. بهجت وعلي كانوا يعرفوه بس تام ما كان يعرفه وقدموه له، وتام راد يجرب العربي اللي يعرفه وقال له فرصة سعيدة. سمير عجبته هذه وحكى وياه بالعربي، بس تام ما يعرف هواية عربي وما قدر يحكي هواية. سمير دا يشاقى وياه قال له انت تعرف لك شوية عربي وتريد تجربه براسي؟